ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم طالب قولي فيديو جديد فيما يخص لا كونتابيليتي سوسيتي سوميستر 4 لي زيتيديون دو سونتر انيفرسيتير قولي. هذه لا بارتي ديال الفيديو الثاني ديال لا كونسيديسيون ديال سوسيتي. في لا بارتي الاولى هضرنا على كومون écrire le journal ديال البروميس لا رياليزاسيون البيمون دي فري. ملي كيكون عندنا لي زابور سامبل بيرو سامبل ما عندناش معنا ليبراسيون توتال، حنا مازال كنهضروا غير على ليبراسيون توتال. حتى في هذا الكان نهضروا مازال غير على ليبراسيون توتال، كيفاش كنخدموا لي زابور ملي كيكونوا عندنا لي زابور اتيتر اونيرو وملي كيكون عندنا لي زامورتيسمون بريفيزيون اشنو كيتغير في كريتير جورنال. يعني غنجيكم نيشان نعطيكم ما غنمشيوش نديرو هكاكا. غادي ناخذ لابليكاسيون 6 تي تي 1 ديال سونتر انيفرسيتير قولمين. عندنا فيه لي زانفورماسيون سويفون اكس. مسيو اكس غتاخدو الفيديو غتلقاو هادشي. مسيو اكس عنده واحد لونسومبل ديال زابور اللي جاو هنا تيران كونستركسيون ستوك كليون انستالاسيون اي بونك، ولكن شنو الجديد انهم في الستوك والكليون وفي الكونستركسيون وفي الانستالاسيون تكنيك عندنا دي زامورتيسمون بروفيزيون. هادشي اللي ما كناش كنشوفوه، غنشوفو كيفاش غنتعاملوا معاهم يقولوا يحسبوا الكابيتال ديال لا سوسيتي. ايضا عندنا لاسوسيي مسيو إيغري مثلا جاب لنا واحد 200,000. هذه وانا هذه ما عندي فيها حتى مشكل. عندي حاجه جديده هو هذا الفورنيسور تزاد عليا. يعني هذا الفورنيسور اللي جاب لنا اكس، يعني فورنيسور كيتسال اكس هو جابوا لنا، واش حنا غادي نقبلوا ليه؟ لا، غنشوفوا شنو كنديروا ليه، حيت حنا ما كنقبلوش لي دات اللي غادي يكونوا لينا. دونك حنا كوم سوسيتي خصنا نحسبوا لي زابور اللي جابوا لنا هذوك لي زاسوسيي. دونك اول حاجه خصنا نحسبوا لي زابور ميكس. شنو هما لي زابور ميكس؟ كيكونوا هاد التيران اللي هو 400,000، كونستركسيون 350,000، خاصنا نحيد منها امورتيسمون غتولي 200,000، ستوك 210,000 نحيد منها 10,000 ديال البروفيزيون غتولي 200,000، كليون 310,000 عنده واحد 10,000 ديال البروفيزيون نحيدها وتولي عندي ساهم معايا غير 300,000، والانستالاسيون تكنيك 210,000 غنحيد منها 50,000 غتبقى ليا 160,000 اللي ساهم معايا بها، وجاب ليا في لابونك ديالو هو 120,000. هادو هما لي زابور اللي جاب ليا هوايا ميكس. اشنو فيهم؟ ولا التوتال ديالهم غادي يكون هو 1,420,000. هادو هما ميكس اللي جاب ليا. خصني نحيد منهم الفورنيسور، يعني هادو كيكونوا هما لي زابور اتيسيونيرو اللي هو 81,000، وغيعطيني لي زابور بيور اي سامبل. راه شرحناهم ديك النهار شنو كيعنيو بيور اي سامبل اللي جاب ليا هذاك لاسوسي اكس. غادي يكون عندك 1,420,000 ناقص 81,000 غيعطيني 1,339,000 اللي ساهم معايا بها مسيو اكس، زائد باش نعرف انا لو كابيتال ديال السوسيتي كامله، زائد 20 عفوا زائد 200,000 اللي جاب لي مسيو ايغري سو فورم دي زابور اونيمير ليبيري توتالمون بار فيرمون بونكير عطيني الكابيتال ديال السوسيتي هو 1,539,000. دونك هنا قدرت ندير لو كالكول، يعني خصني كنشد لي زابور كنحيد منهم لي زامورتيسمون لي بروفيزيون، كنقص منهم الفورنيسور الا عندك، وكنزيد عليهم لي زابور اللي جابوا لي الاخرين خصهم حتى هما يكونوا بيرو سامبل باش يعطيني لو كابيتال ديال هذيك لا سوسيتي اللي غادي تبدا الخدمه. دونك كوم توجور غادي نديرو دابا لو جورنال كيفاش نشوفو التريتمون ديالو كيفاش كنخدمو به. حنا عرفنا بانه هاد لا سوسيتي ملي تخيات مثلا في 1/1/2017 غادي نديرو ليها الجورنال ديالها بحالها بحال كاع لي جورنال اسوسيي. يعني النهار الاول بروميس اسوسيي كونت دابور. انا ما غاديش نفرقهم اون سوسيتي، يعني غنحطهم كاملين. هذا الكونت اللي نحطو يعني فيه لي زابور تيتر فيه عفوا لي زابور اون ناتور وفيه لي زابور نيمير. غادي نحط لو كابيتال كامل فيه اللي هو 1,539,000. هادشي في البروميس، يعني وعدوني انهم يجيبوا لي واحد الكابيتال عباره عن واحد لونسومبل دي زابور اللي القيمه ديالهم 1,539,000 كيتسمى بروميس. دوزيام شوز لا رياليزاسيون. شنو كنديرو في لا رياليزاسيون؟ غنشد هذا غادي نحطو ها اسوسيي كون دابور اون سوسيتي، غنحطو بالقيمه ديالو اللي هو 1,539,000 اللي جابوا لي هادوك لي زاسوسيي. هاد لي زاسوسيي جابوهم بحالاش؟
هنا عندي اكس و ايكغيك. اشنو جاب لي اكس؟ جاب لي تيران. شحال كيدير التيران؟ 100000. ما كاين امونطاج. جاب لي كونستركسيون. مال كونستركسيون فيها امورتيسمون، خاصني نحيدها ما نكتبهاش، نكتب غير القيمه ديال الكونستركسيون الحقيقيه اللي هي 200000. شنو عندي ثاني؟ عندي انستالاسيون تكنيك. انستالاسيون تكنيك شحال فيها؟ 210000. نحيد منها 50000 ديال الامورتيسمون غتولي 160000. عندي ستوك كليون، هادو كنحطوهم بالبروج. هاد الجوج علاش؟ حيت كاين فرق بين البروفيزيون والامورتيسمون. فاش كنقول لك كونستركسيون ايتي امورتي ولا انستالاسيون تكنيك يعني ديفينيتيفمون راه امورتا، ولكن فاش كنقول لك بروفيزيون يعني غير بروبابل، هذاك الشيء موقع ممكن يوقع. شنو كندير انا؟ يعني غير كنحطها كاحتمال وكنحطهم بروج وكنحط انه كاينين لي بروفيزيون هنا فكري، يعني ممكن هاد البروفيزيون ما يوقعش وخاصنا اليميني نحيدو ندير ليه لانولاسيون، ولكن مادام انه ما وقعش خاصنا نحط هذوك لي فالور بالبروج. دائما ملي يكون عندك لامورتيسمون حط بالنيت هنا الجورنال، وملي يكون عندك في لي بروفيزيون حط بالبروج في الجورنال. ولكن ملي تبغي تحسب لي زابور بيغو سامبل ولا ميكست حيد دائما هذوك لي زامورتيسمون لي بروفيزيون نقصهم، ما عندك ما دير بهم. دونك عندي ستوك القيمه ديالو هي 210000. عندي لانستالاسيون عفوا كليون 310000. اشنو عندي؟ لا بونك. هاد لا بونك هذا لاسوسي اكس جاب لي 120000 ولاسوسي ايغريك جاب لي 200000. شحال المجموع ديالو؟ هو 320000. خاصني نحطها ماشي 320000. هادشي جا بالكابيتال 1,539,000، ولكن راه عندي واحد الفورنيسور كيتسالنا او كيتسال هذاك لاسوسي 81,000 خاصني نحطها. وعندي لي بروفيزيون كنحطوهم حتى هما، لي بروفيزيون بور مثلا كليون كونطراتاشي، مثلا بروفيزيون بور موين بور لاكتيف ساكيرون، غنجمعهم بجوج. شحال عندي في لي بروفيزيون؟ عندي ستوك وعندي كليون فيهم 20,000. ونقول هذا هو لا رياليزاسيون. يعني شنو تغير لينا؟ شنو الفرق بين هنا وبين اللي سبق اللي هضرنا عليه؟ الفرق اللي كاين هو انه هنايا حطينا هنا البروميس عادي، لا رياليزاسيون انه زادوا لينا شي حوايج كنحطوهم بالبروج وكاين شي حوايج كنحطوهم بالنيت. انا عاود من الاول لونشينمون. كتجي نتايا خدام واحد لابليكاسيون لقيتي فيها دي زابور ميكس، دي زابور اتيترونيغور، خاصك تحسب لي زابور ميكس اللي هو لونسومبل ديال هادشي وتحيد منو لامورتيسمون بروفيزيون. تحسب لي زابور اتيترونيغور هما اللي فيهم لي كريدي فورنيسور، غتشد هاد لي زابور ميكس تنقص منهم اتيترونيغور غيعطوك لي زابور بيغو سامبل، غتزيد عليهم هاد لي زابور اللي هما اون نيميرير حتى هما راه لي زابور بيغو سامبل، غيعطيك لونسومبل دو كابيتال باش تكريات لا سوسيتي. غتمشي تشوف عندنا حنا دائما في اللوكال ديال ليبيراسيون توتال حطيناه هادشي كيفاش تليبيرا اسوسي كون دابور اون سوسيتي. تليبيرا عندنا بالتيران كونستركسيون انستالاسيون تكنيك ستوك وكليون. قلنا لي بروفيزيون كنحطوهم بالبروج ولا بون كنحطو شنو فيها عندنا، ولي بروفيزيون كنعزلو لنا فورنيسور كنحطو هنا اسوسي كون دابور اون سوسيتي. هاد هي لي كريتير ديال الرياليزاسيون. الا عندك لي فري راه باين كيفاش كنديرو لي فري. غدير هنا لي فري دو كونستيتيسيون مثلا 8500 فري دو كونستيتيسيون لا بونك باش خلصناهم 8500 8500. بالنسبه للبيلون دوفيرتور راه سامبل، لي زاكتيف غتحطهم في لي زاكتيف، باسيف غتحطو في باسيف، وتوتال كل واحد توتال ديالو، وتحط واحد الخانه فيها لي زامورتيسمون لي بروفيزيون وتحط لي نيت. دونك هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه، هادشي اللي كاين تقريبا في لي زابور اتيترونيغور هادي المعامله ديالهم. دونك غنتوقفوا هنايا في هاد الفيديو، هادشي اللي غادي نهضروا عليه فقط كيفاش كنتعاملوا مع لي زابور اتيترونيغور. في الفيديو الجديد ان شاء الله غادي نهضروا على لي كا باس ديال لا ليبراسيون بارسيال. دونك دو فيديو قدرت انني نختصر لكم فيهم لا ليبراسيون توتال ملي كيكون عندي لي زابور اون ناتور اون ايغير ولا اون نيميرير ولا لي زابور ميكس. وفي الفيديو الثاني قدرت نشرح لكم ملي كيكون عندي لي زابور اتيترونيغور كيفاش كنتعامل معاهم، كيفاش كنقص فورنيسور، كيفاش كنحيد لي زامورتيسمون لي بروفيزيون، كيفاش كنتعامل معاهم في الجورنال. هذا الشيء اللي كندير لهم دائما. هذا الشيء فقط دي زيكزيسيس كيبقاو يتعاودوا. دونك ردوا البال غير لي مونطون، ردوا البال شنو هو لامورتيسمون بروفيزيون، شي حوايج جات كنتعرفوا عليهم.
الوغ معكم طالب اليومي غنتوقف في الفيديو ان شاء الله حتى الفيديو الجاي غادي نهضروا على ليبيراسيون بارسيال. الى عجبكم الفيديو ابوناو معنا في لاشين، ما تنسوش rejoindre le groupe FS-اس 1 اس 6 et merci de votre attention. Autre vidéo ان شاء الله.